صباح الخير حبيباتي، صباح النور، صباح الفل. أسعد الله يومكم بكل خير. إن شاء الله يا رب تكونوا بألف صحة وانتم تشاهدوا الفيديو هذا. ربي إن شاء الله ينور دربكم ويسر أمركم الناس الكل. بسم الله على بركة الله. كالعادة نبدأ فيديوهنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فيديو البنات جديد من فيديوهاتنا اللي نصور فيهم في سوسة. بالضبط ديما يسالوني البنات الكومنتات، وانا قلت هالمعلومه هذه برشا مرات في القلعه الكبرى. البنات القلعه الكبيره سالوني كي هبطت الفيديو نتاع امس على الحانوت على القلعه الكبيره. سامحوني البنات راني باش ما هبط لكمش الفيسبوك نتاعها خاطر ما لقيتهاش. هي اسمها احلام ما لقيتهاش في الحانوت. بحول الله غدوه ان شاء الله يا ربي كان نجمت في الفيديو هذا ولا الفيديو جاي نجيب لكم الفيسبوك نتاعها. لا اله الا الله محمد رسول الله. البنات تشوفوا فيا هنا في دار بشير خويا نحضر في فطور الصباح. كان نبات مثلا في دار بابا بالطبيعه فطور الصباح يكون في دار بابا، كان نبات في دار بشير خويا. الفطور الصباح يكون في دار بشير. نبيها مرت خويا شفتوها بالطبيعه وتعرفوها. تحب الملاوي برشا برشا. الله غالب. اليوم سهل ربي باش نعمل لها شويه ملاوي. انا وين كان بتت في دار بشير خويا تقول لي نبيها اعمل ملاوي، كان بت في دار بابا تقول لي هايفه مرت خويا اعمل لي الملاوي. بالحق قلت لهم كرهتوني فيها الملاوي. وبرشا بنات في التعليقات يقولوا لنا علاش ما صورتوش بالتفصيل. تو اول حاجه انا صورته برشا مرات بالتفصيل، اما ان شاء الله تو نروح القفصه ونصوروا بالتفصيل. هنا ما جبتش السبور نتاعي معناها اللي نصور بيه، يلزم حد يشد لي باش يصورني معناها. والصباح كيما هكا راقدين الكل ما لقيتش شكون يصورني. بالحق تعب هنا في التصوير، تعب مش كيما في قفصه في داري عندي سيبور نحطه ونصور كيما نحب البوزيسيون اللي نحب عليها. المهم البنات قلت لكم عملت كعبات ملاوي. حضرنا فطيرنا انا ومرت خويا وراجلي وتيسير زاده بنتها زاده جات فطرت معانا. لا اله الا الله. هذا في الصباح. من بعد خرجنا مشينا للزيتون متاعنا. هنا يقولوا الشعبة، ما نعرفش في البلايص الاخرين شنو يقولوا. هما البلاصه اللي فيها الزيتون كل البلاد كيفاش يسميوها. في قفصه يقولوا عمره، ما نعرفش هنا يقولوا شعبة. كل بلاصه شنو يسميوها البلايص اللي فيها الزيتون. حبوا يعملوا مارش. سعاد اختي وتيسير، هي سعاد وتيسير قالوا لنا معناها من قبل يحبوا ديما يمشوا يعملوا مارش. هي مش بعيده برشا الزيتون متاعنا، على وسط البلاد تقريبا 3 كيلومتر هكاكا. مشاو جماعة على رجليهم ومشينا بالكهرباء. كي نتبعوا بالكهرباء كل مرة يبدلوا شوية، جماعة تركب وجماعة تمشي على رجليها. لا اله الا الله. تو نوريكم نحيت شوية بركة زيتون. انا ما نجمتش، ما حب حتى حد ينحي معايا تشوفوا من بعد. نحيت شوية بركة، قلت ان نملحها خاطر هناك الزيتون الساحلي. هما البنات الكعبات الملاوي جاو يهبلوا توا مرة في قفصة نصور لكم بالتفصيل، رغم اللي كيما قلت لكم عملت لكم برشا مرات الوصفه نتاع الملاوي. المره الاولى محمد الهادي خويا قال لي راهو يتفرجوا فيك الاولاد اولاده معناه ياسين وشفتوهم معانا، قال لي يحب الملاوي برشا. طيبت لهم النهار الاول، طيبت النهار الثاني اهو فطورنا انا ونبيها. جات تيسير وليداتها فطرنا الحمد لله يا ربي. لا اله الا الله محمد رسول الله. تقريبا النهار كامل عدينا فيه. يا ودي بعد عليا الحوض بتاعك تتوسخ لي سروالي. جيت باش نشري الصباح يا اخي رؤى لي مدام بابا يا مريم جيب صحن عند ماما. ويني هيا بالله والله شايله الفول يعني والشكشوكه الحمراء نفرش غليم تحت الزيتون بالطبيعة حمد صبري مريم. شنو ما انا مالكين نجيب خبز. لا مش الشعب نقعدوا نلعبوا ونرجعوا ما نقعدوا نرايف. نقعدوا نرايف وبعد نكراو ما نفهمش باقي. ولا تنفعل مش بعمل يا خبزه يا مريم برا معاه هاي كورتك ها منين شريتوها الرمان؟ هكاك حتى جابوا لي غير كيلو ب 13 نمية كيك حلو تلقاها تبدا الكعبة زاد بكري خل نروح واحد ما تجبدهاش مش مش نمسح ونفرش نغسل الزربين. ايه هستناني يا اخي تحب كل شيء. كيفاش باش تهرود
البنات هنا مشيت لدرسوا عند اختي نلقى رؤى عجنت شويه بشكوتو. هما قلت لكم في اول الفيديو تفاهموا باش يمشيو للزيتون. هكا كل واحد يحضر حوايجه، يطيبوا التاي يقهيوا حوايج حلوه هكا، يشربوا بها كويس تاي، يهزوا شويه قلوب، هزوا كيك شوكولاته برشا حويجات، السيترون ولا حويجات للصغار ياكلوهم. رؤى عملت لهم البشكوت وما شاء الله على يدياتها بنت اختي تبارك الله، جاو كعيبات مش معاديين. انا بيجي قلت لها رؤى اكتب لي الروسيت، خساره ما خلطتش عليها من الاول. قلت لها شبيك ما ناديتنيش من الاول، راني صورتها بالتفصيل معناها كيفاش عملتها. انا كي دخلت نلقاها تعجن فيها. هاي لهنا شويه هي عملت، قالت لي يا خالتي عملت رطل بركه ما عملتش برشا. هكا هي عجنت وقدت امها باش تعاونها شويه في التدوير نتاع الماكينه. ما شاء الله قلت لكم كعيبات يهبلوا تشوفوهم يمكن من بعد في كي مشاو للزيتون كعبات يهبلوا. انا قلت لها تلويهم هكا، تحطهم وتلويهم اللي يجي مبروم شوي. قلت لها اكتب لي الحكارات نتاع رطل، تو كان كتبتهم لي ديجا تو ما كتبتهمش، تو نوريكم. والا والله من البنات لا لا محمد رسول الله. المشكله الجايه كيما هكا نتاع معناها قداش باش نقعدوا احنا 5 6 ايام، تحسها شويه باش تصور كل شيء وتعمل كل شيء، تحسها قصيره قصيره على الاخر، مش كل وقت طويل معناها باش نعاودوا الريسيت نتاع البشكوت. وما نعرفش تو نشوفها كان باش تعاودها، خاطر هي النهارين هذيما في كونجي باقيها في العاده تخدم. تو نشوفها كان باش تعاودها تنقولها تناديني. ولا هنا البنات مشاو هما عرجليهم وانا نسوق شويه بالكرهبه، كمره نسوق انا ومره يسوق راجلي، مش من الطريق هذايا، هما قصوا من الطريق هكا وانا نمشي على الطريق الطريق معناها العادي اللي تمشي فيه الكراه، خاطر هنا ما تمشيش الكراه. خليت لكم البنات تقريبا، خليت لكم الفيديو النص الثاني معناها نتاع الفيديو بطبيعته. كيما عجبكم في الفيديو نتاع فطور الصباح اللي عملته مع اختي في دار بابا، كلكم يقولوا لي محلاها العيله محلاها اللمه، سجلنا كيك الفيديوهات بطبيعتها هكا بريسك، خليتها البارتي اغلبيه البارتي نتاع الفيديو خليتها بصوتها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. خالتي صورنا خالتي صورنا واحنا بالحب هكا. ابعدوا من الكراه. عملت صبحتك يا عال دول. يس يبقى يس فاميليا سعيد. والله وين صغيرة واحنا صرنا مش بزير.
حتى يصير جمعة من زمان هكت وعمتك وتنقص الماكلة ما عادش تاكل لو تودي لباس. أنا ما صدقتش قالوا لي هيفطر قلت لهم بعد العشاء. مش الفايدة في الفطور، الفايدة في العجين والعشاء وخبز الفول. والله عرق توجه والله. واصل واصل. ها؟ أنا بتكلم عن الفطور. مانيش عارفة عرف الفول. ايش راح؟ ريال يا ما. شنو هو؟ شوكة. هم حارسين. على شوكة عاملة ضي كل. أنا ماشي أطلع لوجهك تخلي زيتونة تحلتي هذه. تبرا لحاها مرت خالي جاي تشوف فينا. مريم أنا مسويتنيش بالكذا. معلش نصور فيك انت. معلش نخفى قاع. ازربي سنة رؤيا ازربي. كنا زيتونة تو تحتها الظل. وينو الفرش المشى بفرشوا لي؟ أنا حكيت لزيا قلت برا يفرشوها عمتك من يشتغل لو يجيك عيبة تحلى. جبتوا كليم باش نقعدوا ورا. قعد منك للقاعة. حتى في الكرب ولا ما عندي. تعرف فين وين يقعد خالك بشير هاني يظلوا فم اليجو. هاني مرصفين اليجو. امشي. هاو فين نحطوها الكاميون ريت وتحطوها في الوقت. تنحي. يصبح على الخير نهارك زين. يعطي يمين يعطي يمين. ترانا بيت. خلي صور. حط خلينا نمشي. كان حتى معاها سيد بلايات تحب لها باش هذا نحبه. يعطي يمين يعطي يمين. تجري شدها عاد لا تهرب تو تقند. كان شعر ذلها في بلاصه وقمرها فيه. شدها حيدة صغيرة مني كانت خذيتها لما اعطيني الصغيرون. اعطيني الكبير ما نحبش اني كبيرة. ما جبرنا نشوفوا فكرة أخرى. لا ما نحبش انا. خليه تشد. يزوز حسيبوه. برد نهير بس يبغى. كل مرة وقت ما قد جب. وين بالضبط؟ هذه ولا صار باش الفاضي هذا. بس علينا واقف. كل مرة نحضر برا كان جيت معنا. احكي لك كذا. شو نحي فيها الزيتونة مني مش الفكرو. هيا ما تهربوش اجي نحيوك عيب الزيتونة بعد برا الام واي يجا واي. هاي مج وبعد برا نحي. بعد برا نحي مش نحي يجا واي. اكل بكة. مالش مش نحي. جبتوا حاجة متاع جميع فرد مرة. خليها بكاكي. نحي هكا نبيها. شنو؟ كيفاش نحي هكا؟ ها ونحط السلطة. تجيش كاك تحب لك الغدوة كاك. وين نعرف؟ عندي ما نحيتش. تيجي نبيها منها اصبري شوية ايجا. ايه تنزل نحي وهذه وبعدين نكون غادي. أما بابا ما يخرجش علينا. الحقوني. ايجا مجد ذياب. مجدي وذي ايش؟ وبعد برا لوجوا مش تلوجوا امشي. هي لقطنا ما يجي نحينا نحن لدارنا. هاك. خلي جايبها باش نفرشها ولا جايبين باش نحطوا فيها الزيتون؟ تمارين صورتها. صيحة. صورت حياة مجي والله فاتك شطر عمرك. سايب يا ذي. هاي واحد. هاي يجي يجي مني. ليه؟ يا نمشي نلعب الافكار انا. مالك تجي خليهم فم خلي سكرين عليهم ما تلاقيهم. باش نمشي نلعب. ايجا ما يرش انا بها ما يرش ايجا تنقل. مجي لازم نعيشوا الافكار نحوسوا بهم. خليهم رجليك. برا مجي. لازم بلادك. اجا ذي ومجدي يجي براك يجي شوي يجي.
انا مش نعبيك وصلي جدك ما تفهم سايب خليهم غادي محصورين. ما يعرفش مجدي. محسوب انا نعرف. لا يعني نعرف. واش عمرك 50 واش شفنا مع الوراق بيديك الاثنين بيديك الاثنين. ويدي الاخرى ما يبي فيها برشا صوابع. خاطي صورني واني مع البلد. ما نهار اللي مش طيب وكل شيء فين الشخص غادي هنا اليازورات وانا فم هذيك هي البلاصه المردوعه والله طيب. نعم والله يا مريم بصصين في راسي والله. هز يا مريم هز هز يا جورة فارغة هز يا زبلان يا جورة رزين عليه. تضيع ما يكونش بالكعبة طبعا. حتى ما ديش محمد صلت في الجامع ها شوفي اللي حكايه احلى من هذيك. يعني وعليكم السلام. هذا تو كيتراقب باش نزل فيه نمشي نلعب بالفعاثمين. لا لا هو اللي يترقد في الملح وكهو. ما عرفش الترقيده. اي اما الكعبه تكون في الزراسي. ابتي زراسي اعمل عقلك ايش بيها اول مره نرقدوا الزيتونه. اي ولي كان ماما تعرف زراسي ما يترقدش ايش بيك اخاي. ماما تعرف الدخلة ملح بتفتها بالملح وتحطها وتربطها في ساشي وتنقبها في الساشي وتعلق بعد نهارين لا يعني ساشيات كل شيء في ساشي وننقب الساشي بعد 3 ويمات ولا 4 ويمات نرجع نجبد الساشي ونعاود يريد لنا نضرب قسما بالله حط لها اللي مشي. اقسم بالله العظيم يكون عليهم وفي عليهم نتاع المرقد العادي نتاع المية أهم حاجة هو المرقد. نعرف نمرقب ونعمل ونعرف واما الزراسي لا لا يا بنتي نحن قد ما نعمل هذه يا باب نجيبوا لك شي شد لازم ديما يختاروا الكعب الكحله. رؤيك تروح محمد رجل تيسير وجمعناهم وقتهم جبتهم يجي 3 زيتونات ولا كحل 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 كل خنفوس مربربين بك الزيت. قسما بالله جبتي رقبتهم يمكن يجي 6 ساشيات ما شدوهمش ما هو يطيب فيسع هو فيسع. لا جيب ربع تتهالك تو باري يجي ما بديش طلع يجيش ترى برك ما يجيش طلع زيت تريفه تو نديرو زي خالتي سعاد هو اللي يروح. هذه يسطل هز ما يجيش. يا مريم تعرف تقري ماما فكر لي يسطل بالضبط كيما ذاك هز باش كنروح ندير السطل ونعبيهولك. لا قررتني باش نكتب تقري ولا حتى كنجيب نهارين 3 ما هو كي نوصل القفصه نعمل له ماء وملح وملح وحط نعبيه يجمعوا يجمعوا الكارك يجمعوا برب ماما هنا هو رجع لها عود الحطب قاعد الخي لاباس هذاك الكبير رجع الفكرونه الاخرى. ايه تحب تطير بالليل يريح هاي ماله في الطريق حط عليها عود الحطب روحين على رجلي هذاك الخشين كما كان هذا هو سايب ابني ايش عدوا الجرب تنحي هي حتى هاي سوا باباك انا هيك بالحبل باش نروح بها وذيك قاعد يا جوتي والكبيره انا كبيره عامل متر باش نعمل ما بدك وراك تنكتب العالم مجي برا مجي وكملوا مجي دي توجع برا ندوروا برا ندوروا نحوس تنكتب العرق الطفله ولا وتقبل له بابا مشينا غادي ليك طلع شيء ماجي كانت لنا وداتي لا يمكن نكبوا طابق بورد لفنت بطابق مش ترجع على رجليك والله عزتنا ايه 33 كادو 30 قداش لقيت باب شو الزهر ريحتها قتيل. بدك عودك ماما عاد لجمة نبيها شوف الطريق لا والله زيد لا وجبه راني طيبوا لك شدها
فين نحط عاد؟ حط في ساشي. انا رتب لك مجدي عنده صاف. ايه شدها. انا جيتكم هي كامله احنا انا جبت فرشي نسيت. رانا جبنا بيت النوم والله. قد فرشي قلنا بيت النوم فرشناه. هاي ببوش هاي ببوش. هاي هنا فيس على امي اضربي روحك. خرجناش احناش بركة. هاي كعبة هاي كعب. هاي كعبة منا وكعبة منا. اي خذ كان الواقفين هذوك ما هما صاحيين. صورها هربت. هاي هذي زاد. شي لقطوا في الببوش هذوك ما حكم انت على شي يتسكعوا. انا زوز مكانه مسمع بالحق. واحد كبير والاخرى صغيرة. ما نحبش الكبيره خاطر لا صورتوهم. هاي يا مخشن صورتهم وين يجري. اسمع ثم لابان فوق ديما كلها كاناني لابان بجاه ربي قرب. وين غادي الفوق لابان حمراء كله نجيني وريد نقولوا استنى نمشي نفقد اللابان. هاي نمشوا لها بجاه ربي. ارنوبه. هاي يا خالت. استنى تو نطلع خالت هاي خشوا شدوا روح باها. تروح بها وتنجم تشدها. هاي اما قلت لها فما ارنب. قالت لي فما ارنب. قلت لها هاي خشوا شدوها. شفنا لا طاولة لا حاجة. ايوا الطاولة اما تيسير انا برشا يا جور اعملوا الطاولة يا تيسير. هي بالحق مريم. هات الياجورات مد ياجورات منا حط. ليجا مريم معي شدها. هاتها ما ليه شو اسمه وقت اللي فلومة وقت اللي يخذي بتاع اشغال وحط عليها الطاولة وفطرة تاكل في او كبش. قالتها اعطوني كبش او كبش. هذا نوريهولك لحظة. نروحوا بيه ناكلوه في قفص هذاك. تاكل في الساندويتش. ساندويتش كفاج على 4 ياجورات قتل شيرين. ناكل في البيت رؤات. ترى محلاها. لا لا ليان يا ذي. لا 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 هي اللي نحب هذه. اها لي انا سايحة. وشوف بابا مريم عشت كلها. شو معنا. امي خذيتي الاخرى عزيز. خذيتي التغرون نتاعي له هاك. هذه خليها هذه اللي جبت كاسات حتى بتاعي مش كبيره. بالله بابوشات فرنا وزدنا وكل شيء. هذه راهي منها شويه من بعد يدك حفظنا ودينا كل شيء. فين بزاف زيد حتى ناخذك نجي ماشي. مريم صورة مريم. مريم قربي شوي قربي شوي. رجعوا هبل الساعة. مش ليه؟ لا لا مش ليا. باش نشرب قهوة. بدي نعطيك كويستاي عادي. تو بالحق تعملوا يعطي مين يعطي مين بك الصغير. هاي يدي الزيتون بنين والله سترونات. شوية خنجر. لحظة هنكمل كيف تبي. القرآن لنا حاجة تقولوا لي الوين 20,000 تو. يا ربي كيف نجيب المسافة ذي كلهم بعد نقل مشنوقة. اي كيش ماشي مع محمد مش نعمل. قلت لك كيف كنجي على رجلي كنمشي راكبة. شو الفرق؟ انا مشيت جماعة وقيت الزويتين تحلى يبرس وليدك هاد. تنعطيها هما 4 زوات انا تنعطيها. ايه الشيش مش تعطي. وهذا عاد العم عاد لك الشوكولا نوار هذي. لا نوار نوار بحق. ايوه فري نوار. فري فري روشي شد. عاد عدوه. شكرا نوار. تحياتي الى حبة منير.
يا ماما جا كله قلوب. مريم رؤى خالتي كان ما خلطتش اقعد هكاك. والله ستروناد عملتها. وتحلالي القضيه في الليل. قال لك عمك عادل للتصفيق في الليل مانيش مسايقه تو نست خير على خير. نغسلها فك المدخل. عرفتك انتي تبدلت حياتي. مروح معكم الطرف. على رجلينا موجود. هاني بروح على رجلي. هاني زغطة مع تيسير ولا في السبه مروح على رجليه. في نص اثنين تدخل نهزون. الاربعه طاحوا للسوق ولا ما طلعت؟ ما ثلاثة ما ساعتين نخرجوا من الدار. انا الاربعه على رجلينا. خلي بحداه. ليش؟ للسوق. على رجلينا. غدوه اربعه. ينكب خالتي بعمل خالتي. ما ندوش ونجبد شعريه. ساعتين تبقى بحداه. اخي كيفاش يبيع ذاك ينصب هذاك نهار الاربعاء؟ الراجلة لا يوسف كان يشتري في البياتة. يا حواد يا حواد. كون بكوش برشا. ولا اللي يقرا. هاي انا قلت له مشيت كله قولوا فلوس. ولا 12 زاد تقولوا انا نزلت داخله من الباب. البنات هذا اخر الفيديو. روحنا العشيه مخر. هذوما الفكرونات اللي جبناهم شفتونا لقاوهم الاولاد لقاهم مجدي ولد سعاد اختي وهذاك ضياء ولد هشام. تلقينا 3 فكرونات. انا هزيت الكبيره هذه ونبيه هزت الصغرونه والمتوسطه هزها ضياء. شيخين علي. انا نحب الفكرونات برشا وديما تبدا عندي فكرونه في الدار نحبهم برشا برشا. ان شاء الله باش نروح بها القفصه الكبيره ذي وتشوفوها. كانت عندي وحيده صغيره متاع مريومه هبطتها للجرده في داري الوطنيه ضاعت. نهز الكبيره ذي كانت لها بها. البنات وصلنا لاخر الفيديو. هذا نهارنا كيفاش تعدى. هذا فيديوين ان شاء الله يعجبكم. نقول لكم بالسلامه في امان الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ان شاء الله نتلقاو في الفيديو الجاي.